بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم البنات في قناة أم لينا للوصفات الاقتصادية. اليوم جبنا لكم وصفة اقتصادية 100%. البنات درنا sablé simple، حاجة خفيفة ما فيه لا شيكولا لا طلية لا والو. درنا 100 حبة تاع صابلي ب500 غرام تاع مارغرين. صدقوني البنات، يعني ب500 غرام تاع مارغرين درت 100 حبة تاع صابلي. هذه هي البنات. البنات فضلا وليس امرا منكم حبيبات قلبي، ديروا لنا اشتراك، تفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. تنسوناش بتعليق خفيف وصغير بهذه القناة تطلع بالفضل تاعكم نتوما. نقول لكم البنات نفوتوا للوصفه والمقادير مباشره. شوفوا هنا عندنا في الصابلي تاعنا اللي راح نديروه بالزيت، وراح يقطع لنا كمية كبيره، يعني راح يدير لنا اكثر من 80 حبه تاع الصابلي بصح تكون لاصقه. عندنا كاول حاجة 500 غرام، 500 غرام تاع مارغرين. انت هنايا المارغرين ديري اي نوعية عندك. نبداو على بركة الله. هذه هي، رانا نفرغوا في المارغرين تاعنا. المارغرين تكون بدرجة حرارة الغرفة، يعني ما تجبديهاش من الثلاجة، راح تعذبك شوية. مازالت عندنا في الباطه كما راكم تشوفوا هنا فرغنا البطاطا المارغرين تاعنا كامل تاع 500 غرام. ومن بعد شا عندي؟ شوفوا العبر اللي عبرت به، يعني البطا اللي درت بها مارغرين راح نديرها عبر تاع زيت، عبر تاع زيت. ومن بعد عندي هنايا نص عبر تاع بيض، نص عبر تاع بيض. انا هنايا البيض تاعي صغير، دالي 5 حبات تاع بيض. من بعد عندي باطا تاع سكر ناعم، سكر ناعم يعني سكر glacé. ومن بعد شا عندي؟ عندي مغرف تاع ماكله كبيرة la vanille. قلت لكم عندي مغرف تاع ماكله la vanille. بعد ما درت la vanille تاعي نجيب ال batteur ونضربو بال batteur حتى تولي معايا الخليط تاعنا يولي معايا كريمي. شوفوا هنا البنات، انا كملنا بال batteur. رايح نوريكم القوام تاع الكريمة تاعنا كيف دايرة. شوفوا لازم تولي معاكم كريمة. رايحة نقدم لكم تشوفوها احسن. تشوفوا فيها. هذه هي، رايحة نحطها في جفنه كبيرة parce que انا هذا ال bol صغير، راح ندير الفرينة وراح ندير الخميره تاع la levure chimique، يعني خميره كيميائية. كما قلت لكم البنات انا عندي ال bol هذا صغير. شوفوا القوام، شوفوا القوام هنا مليح تاع الكريمة عندي كيف راهي دايرة. شوفوا وعندي ال bol هنايا صغير، ما رايحة ندير الفرينة يعني ما يكفينيش. جبت الجفنه رايحة نفرغو في الجفنه ونبدا نزيد في الفرينة تدريجيا. نبداو نديرو في الفرينة ومن بعد باش ندير نجيب زوج خميره كيميائية نرخم ونبدا نلم الفرينة تاعي، ندخل يدي. ودائما نقول لكم البنات غير بصبعتيكم. شوفوا نزيد الفرينة، انا نلمها البنات حتى تولي معايا عجينه طرية ما نشفوهاش، وراني نرجع لكم ان شاء الله. شوفوا البنات هاني لميت العجينة تاعي انايا، شوفوا كيف خرجت لنا القوام تاعها طرية، ها ما تطلقش الزيت. علاه ما طلقتليش الزيت؟ parce que ضربناها مليح مليح بال batteur. هذه هي، نبداو نشكلوها دروك. نبداو نحلو في العجينة تاعنا. درنا لها ورقة طهي باش ما تديناش الفرينة بزاف، ومن بعد تبقاي كل خطره تزيدي في الفرينة ومن بعد هي تنشف لك العجينة. لا لا، نحلو العجينة تاعنا. السمك تاعها الى 3 ملم. شوفوا كيفاه هذه هي. شوفوا هنا، انا هنا بعد ما حليت العجينة تاعي السمك تاع 3 ملم، عندي هذا ال moule هذا مع هذا راح نديرهم ونخرجهم ثقوب في الوسط، وهذا ال carré ثاني راح نخرج. هذا هو الاول، من بعد بنطبع هذا، يعني راح ندير 20 من هذا وندير 20 من هذا، كي يجو يعني 40 حبه، كي نجي رايحة نلصقهم تولي لي 20 حبه. شوفوا البنات، ونزيد نخطب بهذا المثقوب، راح ندير منه 20 وحده. شوفوا الشكل تاعها. ها وليكم البنات، هنايا انا ندخلو الكوشة. الصابلي تاعنا بالزبده والزيت مش راح يدينا الوقت بزاف، غير قيس ما ينشف، يعني من ربع ساعة حتى 25 دقيقة maximum تاعو. ندخلوه البنات وندير الاشكال اللي قلت لكم عليه، ومن بعد نتلاقاو ان شاء الله في la finition. شوفوا البنات، انا هاني رجعت لكم هنا بعد ما طيبت الصابلي تاعي، mais انا طيبته شوية احمر. انا نبغيه، ما نبغيش الصابلي يكون ابيض، نبغيه شوية doré. البنات صدقوني imaginez شحال قطع لي 100 حبه، و100 حبه يعني كيما هكذا، يعني لاصقه. رايحين دروك نركبو، رفد شوية. ومن بعد شا عندنا؟ شوفوا البنات، عندي شوية تاع معجون تاع المشماش هنا، رايحين نلصقوها هكذا. من بعد شندير؟ انا هنا غير نص تاع الحبة، غير نص، مش راح كاع نديرلها شوية تاع confiture بال pinceau. ومن بعد عندي انتي هنايا، شوفوا البنات انا هنا شا عندي شوية تاع gaufrette وعندي شوية تاع كاوكاو. donc انتي وش كاين عندك تبغي ديريه بال gaufrette يجيك عادي. تبغي ما ديريلوش ال gaufrette normal. ومن بعد شنديرولو؟ ومن بعد شا عندنا؟ كشكل نهائي عندي هنا شوية تاع سكر glacé، رايحة نديرو على النصف الاخر. هذا هو الشكل النهائي تاع تقريبا نسينا البنات. عندي هنايا شوية تاع معجون تاع ال fraise، هذا هو البنات الشكل النهائي تاعنا تاع هذا تاع ال carré تاع الحبة المدوره. ومن بعد رايحين نخدمو ثاني نخدمو كما قلت لكم البنات، نخدمو دروك الحبة المربعه الشكل، نلصقوها هكذا، نضغطوا عليها غير حاجة خفيفة. من بعد نجيبو ال pinceau. انا هنا راني باغي ندير ثاني النصف تاعها، mais هذا راني باغي نديرو بالكاوكاو ماشي بال gaufrette. هكذا. من بعد نجيبو السكر الناعم تاعنا كنا درناه في صفايه، صفيوه هكذا، نزيدو له كيما العادة شوية تاع معجون تاع الفراز ويعطينا لون اخر. هذا هو البنات الصابلي تاعنا، الشكل النهائي تاعو. درنا الحبة المدوره والحبه ال carré، قطعنا 500 غرام، قطعت لنا 100 حبه تاع صابلي. ان شاء الله تجربوه ويعجبكم وتنجحوا فيه. نقول لكم البنات الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. هذا هو البنات هذا هو الشكل النهائي تاعنا تاع الصابلي اللي درناه ب 500 غرام تاع مارغرين. جاني الله يبارك زكي، صدقوني البنات يعني قطع لي 100 حبه. ب500 غرام تاع مارغرين. بما انه كل حاجة راهي غالية، الكاوكاو غالي، المارغرين غالية، واش يقد واش يقد. هذه نديرو حاجة تكون اقتصادية باه تخرج لنا حاجة زاكية وتقطع لنا، surtout اللي عندها دراري يبغوا لها الحلوة بزاف في الدار. شوفوا الكمية شحال دار لي، شوفوا الكمية، هذا هو، هذه هي الكمية كاع. هذه الكمية كاع خرجت لي، يعني دارت لي ب500 غرام، يعني درتها ب500 غرام مارغرين. هذه هي البنات، نقول لكم الى اللقاء البنات في فيديو اخر ان شاء الله، ينال اعجابكم وتجربوه وتنجحوا فيه.